كاع نروحوا، كاع انتم روحوا خلصوا غير اللاعبين وانا نروح. ولكن روح والله يا محمد، جيب ارواح وكاع خلصوا اللاعبين كاع، انا هو الاول اللي نحاوزهم كاع، نحيهم كاع الناس اللي تما، même اللي يكنس نحيه نحيه، ونروح نقول ما دام جاو الناس اللي تخلص، انا ما نروح نرقد مهني، نقول لي اسمع ما راهي مهنية ونروح مهني. باش نبقى نهضر هكذا وما كانش حل. ونبقى غير نتشاتش. انا قلت لك انا راني en face ليك، واليوم باش جيت انا ما عنديش حل تاع l'association تاع l'équipe، انا ما عنديش حل. انا entraîneur. تراك تعمل انا نشوف تساعد، الحلول sur le terrain، انا تاع terrain.